ازاله دعامه بعد عمليه شخير وعمليه حاجز انفي، ودخول الهواء للانف مره تاني، واحساس المريض ان الهواء دخل. نشوف كده الحاج محمد. شلنا الاولانيه، شلنا الثانيه، ونسمع الحاج محمد بقى بيقول ايه. طمنا بقى على هوا. ايه بس؟ الحمد لله. ايه؟ ما كانش فيه الكلام ده. ايه؟ ما كانش فيه الكلام ده خالص. ما كانش فيه ايه؟ ما كانش فيه هوا خالص. ما كانش فيه هوا. دلوقتي الاخبار ايه؟ اخبارك ايه؟ طمني. طمني. انت شايف يا دكتور كيلو وربع من ايه؟ شايف كيلو وربع لحم من ده. انا ما يهمنيش اللي انا شيلته، انا يهمني انت اخبارك ايه دلوقتي. انا خلاص انا بعيد سنين من تاني. ايه؟ بتولدت من جديد. بالنفس ده؟ اه والله. انا ما كانش فيه نفس خالص. خد نفس تاني. احسن. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك.